السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في تتمة الدرس الثالث نتاع تطوير ال form، نقدر نقولوا هذا 3-1 ولا 3-2. المهم نقدر نضيف واحد في ال form اللي درناها form تقريبا بحال لي form عمياء. شنو غادي نقدر نضيف؟ غادي نضيف مثلا واحد ال button، JButton، J ندير العربية، JButton، JButton. هاد JButton غادي نعطيها واحد المتغير اللي هو close btn تساوي لنا new JBtn. okay، نقدر ندير لها ال text ديالها ولا شنو غادي يهز، غتكون هزه close ياك. غادي نزيد نضيف لها واحد الحاجة اخرى. هاد ال button هادي مثلا نبغي ندير لها واحد العدد داخل هاد ال form هادي complet، لانه واخا درناها فهو ما كيتعرفش عليها فين البلاصة ديالها بالضبط فين كاينه. غادي ندير this يعني على هاد ال form add. منين غادي نضيف هاد add؟ غادي نضيف close button معها شنو؟ معها border layout، border layout. هاد layout غادي نختار ما بين south، center، north. انا غادي نختار south، انت تقدر تختار اي حاجة ويمكن لك تجرب في الاعدادات ديالها. okay، شنو بقى لنا؟ هاد ال button ما عندهاش شي حركة، واخا تيتكي عليها العضو ما كدير حتى حاجة، يعني غير محطوطة بحال les décors. باش غادي نعطيها واحد النوع ديال الحركة، غادي نعطيها واحد add listener، add action listener. غادي نختار هاد close button اللي عندنا وغادي ندير لها add listener. في هاد add listener غادي تكون عندي واحد ال e، غادي ندير لها flèche كما درت لها بالضبط هنايا، غندير لها واحد ال flèche وسام باش غادي يعطينا الاكشن اللي غادي نديروها. شنو الاكشن اللي غادي نطبقوها على هاد ال button هادي؟ حنا حاليا غادي نكتفيو بال system، بال action ديال ال system، system exit. exit غادي نختارو منه 0 ولا -1. okay، غادي نحاول ندير debug لهاد ال projet ديالي. غتلاحظ انه عندي واحد ال button هنايا، نقدر نغير من هاد ال button ديالي من هنايا north. okay، غادي نحاول نكليكي، غتلاحظ انها مشات هنا، وكذلك east west او لا center، كما بغيت تحط هاد ال button ديالك غتحطها، يعني على حسب التصميم ديالك كي غادي دير تصميم هاد ال user interface. المهم غادي نكتفيو بهذا القدر الاخوة الكرام. التتمة للدرس الثالث تكون ان شاء الله في فيديو القادم.